على مسافة بعيدة جدا من وسط المدينة طرابزون وصلنا إلى هذا المكان الساحر، بحيرة أزنقول. هذه البحيرة التي تشاهدونها أمامكم من أجمل بحيرات العالم، يأتيها الكثير من السياح والمصطافين هنا لمشاهدة هذه المناظر الطبيعية. كما تشاهدون البحيرة الساكنة الطويلة التي تشتهر في هدوئها وتحاط بالجبال الشاهقة المرتفعة. كما تشاهدون من أجمل مناظر الدنيا. انظروا إلى الطبيعة الخلابة الساحرة الرائعة. سبحان الله، وصلناها على بعد مسافة بعيدة جدا، تزيد عن 200 كيلو تقريبا من وسط العاصمة المركزية لطرابزون. انظروا إلى الطبيعة الساحرة، الهدوء والسكينة والجمال والوجه الحسن. مع تحياتي مع بصقر وزنقول، البحيرة الهادئة. طبعا انظروا إلى الجبال التي تحيط بالبحيرة. هنا ثلوج على رأس قمم هذه الجبال التي أمامكم. شاليهات ساحرة جدا في وسط هذه الطبيعة. أنصحكم بزيارة المكان الرائع. مع تحياتي مع بصقر وزنقول.